بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله تكونوا في أحسن الأحوال. اليوم بإذن الله جبت لكم هذا المحل. هذا المحل راه داير promotion، راه داير les bottes و les Adidas ب 100 mille. تما عندها كل سبت يحط سلعة جديدة، وهذيك السلعة قاعد يدير لها 100 mille. راه جاي في la foire الجميل في تحت في الطابق السفلي، en face السينما كابيتول. بالنسبة للناس اللي ما يعرفوش، في الطريق تاع ال bijouterie تاع الصياغه. هذا المحل كيما راكم تشوفوا راه داير les Adidas كاع الانواع ب 100 mille. راه داير les bottes، عندها promotion شابه، ودائما راه يحط سلعه جديده، وهذيك السلعة دائما راه يدير لها ال solde. بغيت باش نشارككم وتشوفوا، ان شاء الله تعجبكم هذه الجولة، واستنوني في جديد اخر باذن الله، وبالتوفيق.